الحبلية عمل الراحة الأرضية نضرب قنبلة ذرية نعمل حرب عالمية نضرب قنبلة ذرية نعمل حرب عالمية شغل السيمفونية جمهوري بالمليونية شغل السيمفونية جمهوري بالمليونية هنعيش ليلة حب الناس هو ده أجمل إحساس هنعيش ليلة حب الناس هو ده أجمل إحساس ليلة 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 ونرقص واعملوا الليلة نولع يلا اللمبة ونرقص واعملوا على بندة شكرا على الفنانين لا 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 اول الحكايه لما مجدي خطرنا ما دخلش حتى يا مجدي ما تعرفش ايه اللي حصل اللي حصل واحده واحده تكتشف البيت اللي هي كبرت نقعد نلقى نتفرج على الحاجات اللي طبعا اول باب اسمها يا ماما مني مش هتفضي بالي ولا جد المهم يبقى طلع وبعد كده بقى ملبس وبرفر وبدلع يخرب بيتها بالشباب اللي خلاص اتولع مامي مامي نام مره الجثه هتيجي قابلني لو لقيت واحدة لابسة يا كابتن خطوة تانية قلبت مرة وناس جديدة يا كابتن خطوة بص استنى الخطوة بص استنى مرة وهنفة وفينا فولي فولي مين فولي أنا عارف يا خطوة بص استنى الخطوة تانية قلبت مرة وناس جديدة وتقول لي ليك الماما موسي البابا لا بكرة هتقول لي دي قلعة ولا لابسة رأيك زي رأيي قول لي هتقول لي لبسي محجبات أيوه هتقول لي وعيش هناك بكبة نبقت مادية جوه وعظمة استغلالية يقولي تحكينا بوينا ايه الكلام انا جبت الناع الجاب والعيد من عندينا يغلطونا بعد ما اهدلونا لو اخونا امال هنعمل ايه عن اعظمنا طلعتونا عارف بالنا وقفتونا من شكلها عم بالدلاعة في قلبي لازم مربعة ادم ويزق من العيلة فوق السمعة ايه من سماعة ونفسي ايه مديرني ولا عزني قلبي فرداعة ولا المديرني خلى الشباب كله رجله خلى بطل يطلق فوق ايبادي اتفرج يا اللي انت راضي ما قريت انا ريحه نادي وتلاقي مبسوط بيها وراضي بابا وماما عادي بالذنب الحلوه انها مولوده ليك مجد بالزبد طبعا عليا عليا مش عارف ابص يا حواليا مفيش حاجه بتغطيها عطري شلح في حريه بتغطى علينا مسيطر والدين ما بقاش يتقدر كل الحلوه عايزاه انها تتدلع وتتفضل ومعاكم عكساته بتتقطب ليها بالذات هو احنا ايه مش مخلوقات هو ده كهن البنات من فوق حجاب جوه وش منور الله عليه من تحت بيت ولب يطبخ بره على السكسيه ايه لطيف مال سوبريم ايه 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 لطيف مال سوبريم ايه ايه مره جديد ايه شبح شبح ايه ومره جديد ايه شبح شبح ايه لطيف مال سوبريم ايه